في البداية يسعدني أرحب بحضراتكم وأشكركم على الاستجابة للدعوة لحضور هذا الاجتماع. يضم قامات وأعلام من مختلف فئات وأطياف المجتمع، سواء عن الحكومة ممثلة في تشريفنا بحضور معالي المستشار الجليل عدنان بيك الفنجري وزير العدل، وسيادة المستشار محمود فوزي وزير الشؤون النيابية والقانونية والتواصل السياسي، سيادة المستشار عمرو يسري نائب أمين عام مجلس الشيوخ وعضو اللجنة الفرعية ممثلا عن مجلس الشيوخ، سعادة الأستاذ نجاد البرعي عضو مجلس أمناء الحوار الوطني، سعادة الدكتورة مشيرة خطاب رئيس المجلس القومي لحقوق الإنسان، سعادة الأستاذ عبد الحليم علام فحاضر عنه وحد. تمام، أهلا وسهلا بحضرتك. سعادة الدكتور محمد شحاتة أستاذ القانون الجنائي بكلية الحقوق جامعة القاهرة وعضو اللجنة الفرعية، السادة الرؤساء وممثلي الأحزاب السياسية الممثلة بالبرلمان بغرفتيه، وجميع السادة الحضور الكريم حتى لا يفوتني أحد. لا شك أن هذا التنوع يدل على صدق الغاية والهدف منا جميعا نحو تحقيق المصلحة العامة. مصر بتضامن جميع مؤسساتها وجهود أبنائها المخلصين وتحت قيادة وبدعم من سيادة رئيس الجمهورية سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي على موعد في القريب العاجل بإذن الله مع إصدار قانون جديد في مجال الحقوق والحريات، وهو قانون الإجراءات الجنائية اللي بيحمل في طياته نقلة حقيقية وطفرة غير مسبوقة في هذا المجال. هوضح لحضراتكم فكرة إنشاء لجنة فرعية لإعداد مشروع قانون الإجراءات الجنائية. الفكرة بدأت عندما وجدت أن مشروع القانون المقدم من الحكومة الموقرة بتعديل قانون الإجراءات الجنائية تضمن تعديل ل 365 مادة من أصل 461 مادة بعد استبعاد المواد الملغاة، يعني تقريبا 80% من مواد القانون الحالي، بالإضافة إلى العديد من الإشكاليات الدستورية والقانونية التي ظهرت أثناء مناقشة المشروع في لجنة الشؤون الدستورية والتشريعية، أشار إليها صراحة تقرير مجلس الدولة قسم التشريع داخل مجلس الدولة، فضلا عن أن القانون القائم من عام 1950 في ظل العمل بدستور 1923، يعني مرت عليه بعد ذلك عدة دساتير، ومتعارض في الكثير من أحكامه كما تعلمون سيادتكم مع الدستور الحالي اللي صادر 2014. الحقيقة لو أبقينا أو رضينا بالتعديلات كانت المسألة تدخل في متاهات ومخالفات دستورية أنا درستها بنفسي. كان من الصعب جدا، ومعالي وزير العدل حاضر معانا، حتى في التطبيق القضائي التعديلات العديدة في مجال قانون مثل هذا يمس الحقوق والحريات بيربك المنظومة القضائية بكاملها وتصدر أحكام متناقضة تصل إلى محكمة النقد التي تنوء بعبء ثقيل في هذا المجال. بالنسبة لتشكيل اللجنة، وبصراحة في ضوء أهمية القانون وأبعاده السياسية والحقوقية والأمنية، ارتأيت أنه لابد من مشاركة جميع الفنيين والمتخصصين في كل مجال، ليس فقط بإبداء الرأي في المشروع، وإنما مشاركة فعلية وحقيقية في إعداد وصياغة المشروع جنبا إلى جنب مع مجلس النواب. وده الحقيقة سابقة هي الأولى من نوعها في مجلس النواب. حتى أثناء عمل اللجنة تلقيت من نقابة المحامين الموقرة الشكر على إشراكها لأول مرة في التاريخ في مناقشة مشروع قانون داخل المجلس.
وبناء عليه وبالتوافق مع لجنة الشؤون الدستورية والتشريعية تم تشكيل لجنة فرعية منبثقة عن لجنة الشؤون الدستورية والتشريعية. هذه اللجنة برئاسة سيادة النائب إيهاب طماوي وكيل اللجنة، ومن الجهات ذات الصلة في هذا المجال، منها ومن أهمها المجلس القومي لحقوق الإنسان، نقابة المحامين، أعضاء من هيئة التدريس بالجامعات متخصصين طبعا في القانون الجنائي، وطبعا الوزارات ذات الصلة: العدل، الداخلية، شؤون المجالس النيابية، وممثلين عن مجلس القضاء الأعلى، مجلس الدولة، النيابة العامة، هيئة مستشاري مجلس الوزراء، بالإضافة إلى نواب من لجان الشؤون الدستورية والتشريعية والدفاع والأمن القومي وحقوق الإنسان، وممثلين عن مجلس الشيوخ. كان حرصي أن يكون مقرر اللجنة سيادة المستشار محمد عبد العليم، المستشار القانوني لرئيس مجلس النواب، لضمان المتابعة الدورية وموافاته بأعمال اللجنة أولاً بأول، وجميع الرؤى والأطروحات التي كان يتم إبداءها من جميع الجهات، وبالأخص الإشكاليات الدستورية والقانونية والقضايا العالقة التي كان يتم إرجاؤها لمزيد من البحث والدراسة. أنا كنت لحظة بلحظة مع اللجنة في عملها وفي كل التفاصيل. الحقيقة بفضل جهود أعضاء اللجنة وعملهم الدؤوب الذي جاوز مدة طويلة جدا في مثل هذه المشروعات بقوانين، جاوز 14 شهرا من العمل المستمر والدؤوب، وأنا بحييهم وبشكرهم، لأن هم لم يتمتعوا بأي أجازة، بل بالعكس هتدخل لجنة الشؤون الدستورية والتشريعية فورا في مناقشة مشروع القانون أثناء الأجازة البرلمانية كذلك. في ال14 شهرا دي أو ما يزيد عنها، الحمد لله تم التوافق بين مختلف الجهات. أعتقد أننا لم نكن نصل إلى هذه المرحلة وأن يكون بين أيدينا نسخة منضبطة لمشروع قانون الإجراءات الجنائية. لا أكون مبالغا لو قلت إن 95% من مواده تمت بالتوافق، وإن شاء الله هيتم عرض هذه النسخة على لجنة الشؤون الدستورية والتشريعية برئاسة سيادة النائب إبراهيم الهنيدي ابتداء من الثلاثاء القادم هذا الأسبوع، تمهيدا لعرضه على الجلسة العامة للمجلس في بداية دور الانعقاد القادم بإذن الله. زي ما حضراتكم شايفين احنا ماشيين في مسارنا الدستوري، بيحكمنا الدستور القائم وتحكمنا اللائحة الداخلية وهي قانون اللائحة الداخلية لمجلس النواب. أهم ملامح مشروع قانون الإجراءات الجنائية الجديد هستعرضها أمام حضراتكم. الحقيقة كان مجهود هذه اللجنة بلا مبالغة كان مجهود جبار فعلا. كان أمامهم عدة تحديات هقولها لحضراتكم. أهمها إن احنا أمام قانون عمره 74 سنة من سنة 1950، صدر في ظل العمل بدستور 1923. حضراتكم عارفين إن الدستور ده له تاريخ، صدر ثم صدر بعده دستور 1930 ثم ألغي 1930 ورجعنا ل 1923 وعملنا بيه، ثم جاءت ثورة يوليو 1952 وصدرت عدة دساتير، منها ما هو دائم ومنها ما هو مؤقت. يعني الحقيقة هذا التعاقب عدة دساتير على هذا القانون تضمن العديد من الالتزامات والمحددات الدستورية المغايرة في مجملها للقانون القائم. بالتالي كان يتعين على اللجنة إعادة صياغة المشروع بما يتوافق مع هذه الالتزامات والمحددات الدستورية دون الإخلال بالصالح العام للدولة المصرية والأبعاد الأخرى السياسية والقانونية وحتى الأمنية، ودي هيتولى الزملاء شرحها لأن كانت مسائل في غاية التعقيد. يعني من وجهة نظري نجحت فيها اللجنة الحمد لله. على ما أتذكر بعض الموضوعات اختلفت فيها الرؤى والمناقشات داخل اللجنة على مدار أكثر من 7 اجتماعات، لكن اللجنة الحقيقة صاغتها بحرفية وحسمتها بالتصويت بما يتفق مع الدستور. كان من ضمن
التحديات التطبيقات القضائية المستقرة على أمور محددة، وبالتالي إعادة صياغة مواد المشروع بأحكام مغايرة لما جرى عليه العمل. ده أظن أمر مش سهل خالص، على أساس محكمة النقد الموقرة ومحاكم الجنايات استقرت على أوضاع معينة، كان تغييرها كان مسألة صعبة جدا. طبعا ده غير الاختلاف في الفكر والرؤى والأهداف بين ممثلي الجهات داخل اللجنة. لذلك أنا بوصف مجهود اللجنة بالمتميز، وأجزم بأن النسخة الموجودة أمام حضراتكم منضبطة ومحققة إلى حد بعيد لهذه التوازنات. مشروع قانون الإجراءات الجنائية الجديد في نسخته المعروضة أمام حضراتكم قد يبدو ظاهريا وبشكل عام نقلا من القانون القائم، وده حقيقي في العديد من المواد النمطية الثابتة، لكن طبعا الفنيين والمتخصصين سواء القانونيين أو المهتمين بمجال حقوق الإنسان، وطبعا معانا قامة قانونية متخصصة معالي المستشار وزير العدل، سيكتشفوا العديد من التفصيلات المستحدثة سواء في مواد القانون القائم أو الكتب والأبواب والفصول المستحدثة، وطبعا لكل منها أهميته بحسب نظرة القارئ. طبعا من وجهة نظري الشخصية يصعب تغليب أهمية موضوع على آخر، لأن القانون كله في أغلب أحكامه ومواده متصل بشكل مباشر بحقوق الإنسان، وأثر ذلك على مستوى المواطن وعلى ملف مصر الدولي. طبعا لا شك أن ملف الحبس الاحتياطي كان من ضمن وأهم الملفات اللي أولتها اللجنة أهمية خاصة. مشروع قانون 540 مادة غير مواد الإصدار 5، يعني 545 مادة، لكن هناك العديد من الملفات المهمة جدا سواء في مرحلة جمع الاستدلالات، التحقيق الابتدائي، المحاكمة أمام محاكم الجنح، أمام محاكم الجنايات، استحداث دايرة تانية لمحاكم الجنايات، دايرة استئنافية، المبادئ الخاصة بالتقاضي أمام محكمة النقض، المبادئ الجديدة الخاصة بالتواصل الاجتماعي، المبادئ الجديدة الخاصة باستخدام الوسائل الحديثة، كثير جدا من ملفات المواد الجديدة الخاصة بضمان وحماية المجني عليه والشهود وحماية المتهمين نفسهم، كثير من الملفات المهمة جدا لكن لم يلقى عليها الضوء بصورة كافية في الإعلام. طبعا بنحترم الإعلام ووسائل الإعلام المصري العظيمة، لكن أنا بقول الكلام ده للتأكيد على أن ملف الحبس الاحتياطي واحد من الملفات العديدة اللي أنا ذكرتها. هناك كثير من التفاصيل، وحضراتكم اطلعتم على النسخة الأولى أو المسودة الأولى لمشروع القانون، وفيها الكثير من التفاصيل. كمان وضع في هذه النسخة أمام حضراتكم ما استقرت عليه المحكمة الدستورية العليا من مبادئ أدرجت داخل نصوص القانون، حتى المبادئ اللي كانت خارج نطاق قانون العقوبات أو الإجراءات الجنائية، لكن كانت في قوانين أخرى تمس العقوبات والإجراءات الجنائية. طبعا زي ما قلت ملف الحبس الاحتياطي لا نهمله، كان من ضمن وأهم الملفات التي أولتها اللجنة أهمية خاصة. في هذا الملف كان فيه تنسيقات مع كل مؤسسات الدولة والجهات ذات الصلة، حتى تم الوصول إلى نتيجة مرضية ومحققة للتوازن بين مصلحة التحقيق والمحاكمة في الحبس الاحتياطي كإجراء احترازي، وبين حقوق المواطنين في وضع ضوابط وقيود عند استخدام هذا الإجراء. وهنا أجد لزاما علي حقيقة، دي حقيقة بذكرها، أن أشيد بالدور الإيجابي لوزارتي الدفاع والداخلية في هذا الملف تحديدا، ودعمهما لعمل اللجنة وصولا لهذه النتيجة الطيبة. طبعا كما تعلمون حضراتكم من أهم ما انتهت إليه اللجنة في هذا الملف هو تخفيض الحد الأقصى لمدد الحبس الاحتياطي أثناء مرحلة التحقيق الابتدائي وفي سائر مراحل الدعوة الجنائية. قبل ما أقول المدد دي، الحبس الاحتياطي وفي القانون المقارن وفي القضاء المقارن موجود وبقوة
يحقق التوازن بين حاجتين مهمين جدا: العدالة الجنائية نفسها، الضبط الجنائي، وإحكام التحقيق إجراءات التحقيق والمحاكمة في جميع المراحل، وبين حقوق الإنسان، مصلحة المتهم اللي هو خاضع للحبس الاحتياطي. فلازم التوازن بين هذين الاعتبارين اللي هم في غاية الأهمية، لا نحمل أو لا نأخذ باعتبار على حساب الاعتبار الآخر. إيه هي المدد الجديدة؟ في الجنح أصبحت 4 شهور بدلا من 6 في القانون الحالي، ده الحد الأقصى. 12 شهر في الجنايات بدلا من 18 شهر في القانون الحالي. 18 شهر إذا كانت العقوبة المقررة للجريمة هي الإعدام أو السجن المؤبد، بدلا من 2 في القانون الحالي. فضلا عن تقييد سلطة محكمة النقض، وهو منطبق أيضا على محكمة الجنايات المستأنفة بعد استحداثها إذا كان الحكم صادر بالإعدام أو السجن المؤبد. محكمة النقض ومحكمة الجنايات المستأنفة لها أن تأمر بحبس المتهم احتياطيا 45 يوم قابلة للتجديد لمدد أخرى بما لا يجاوز 2. كانت في القانون القائم مطلقة وغير محددة ما دام يخضع لسلطة محكمة النقض أو محكمة الجنايات المستأنفة. كمان التعويض عن الحبس المستحدث في المشروع القانون القائم الجديد يشمل الحبس الاحتياطي والحبس بشكل عام كعقوبة غير الحبس الاحتياطي. يمكن للمتهم بعد تبرئته أن يقيم دعوة بطلب التعويض عن مدة الحبس، سواء في الحبس الاحتياطي أو الحبس بشكل عام. كمان من الموضوعات اللي استحدثتها اللجنة ويتعين تسليط الضوء عليها وعدم إغفالها لأنها لا تقل خطورة عن ملف الحبس الاحتياطي، هو إعادة تنظيم اختصاصات وصلاحيات مأموري الضبط القضائي في أحوال القبض وتفتيش المواطنين ودخول المنازل وتفتيشها، بإقرار المزيد من الضمانات والقيود التزاما بالمحددات الدستورية الجديدة، وأهمها ضرورة الحصول على أمر قضائي مسبب وفي حدود ما تقتضيه الضرورة الإجرائية. كذلك تناول المشروع الجديد ولأول مرة تقييد سلطة أوامر المنع من السفر والإدراج على قوائم ترقب الوصول، ليكون من اختصاص مين؟ النائب العام أو من يفوضه أو قاضي التحقيق المختص. واشترط أن يكون هذا الأمر مسببا ولمدة محددة، وأوجد آلية للتظلم منه أمام المحكمة المختصة. كمان المشروع الجديد حقق نقلة نوعية في السياسة العقابية. عمل إيه؟ ألغى الباب الخاص بالإكراه البدني في تنفيذ العقوبة، استبدله أو حل محله إلزام المحكوم عليهم بأداء أعمال للمنفعة العامة بالضوابط والإجراءات اللازمة لذلك. يبقى دي نقلة أخرى في مجال حقوق الإنسان. طب في مجال الحق في الدفاع تم صياغة المواد بمزيد من الضمانات إعمالا للمادة 54 من الدستور، باعتباره من أهم المبادئ الأصولية في مجال حقوق الإنسان. أقر مبدأ لا محاكمة من غير محامي وغيرها من الأحكام، زي تفعيل حماية حقوق المرأة والطفل، حماية قانونية زي ما قلت للشهود والمبلغين والخبراء والمجني عليهم والمتهمين، وحماية حقوق ذوي الهمم، تنظيم متكامل لنظم الإعلام، حالات وإجراءات التحقيق والمحاكمة عن بعد، وإعادة تنظيم المعارضة في الأحكام الغيابية والحضورية الاعتبارية، ودي مسألة فنية شديدة التعقيد بالنسبة للتطبيق القضائي. أحكام كثيرة جدا كلها متصلة بمجال حقوق الإنسان قد لا يتسع المقام لذكرها. هبقى أنا يعني بعد قليل هفسح المجال هيوضحها سيادة النائب رئيس اللجنة والسيد المستشار مقرر اللجنة، هيوضحوا هذه التفاصيل بصورة تفصيلية. طبعا هذا يعني
سمعنا مؤخرا أن هناك تشريعات عديدة تنطوي على عقوبات سلبة للحرية في جرائم النشر. دي نقطة مهمة جدا عايزين نوضحها. الدستور الحالي الساري المادة 71 منه حظرت فرض رقابة على الصحف ووسائل الإعلام المصرية أو مصادرتها أو وقفها أو إغلاقها. والمادة 71 ذاتها حظرت توقيع عقوبة سالبة للحرية في الجرائم التي ترتكب بطريق النشر أو العلانية، لكن استثنت منها 3 جرائم. ال3 جرائم دي حماية لحقوق المجني عليهم. ايه ال3 جرائم دي بقى؟ مهمة جدا. التحريض على العنف، طبعا لو وسيلة من وسائل الإعلام حرضت على العنف، طب ما انت بتضر بحقوق مواطنين آخرين، بتحرض على العنف ضدهم. أو التمييز بين المواطنين، ده مواطن درجة أولى وده مواطن درجة تانية، دي قمة المثالب يعني. أو بالطعن في أعراض الأفراد، مشكلة. يعني مقالة تطعن في عرض أسرة أو فرد أو عائلة وتصيبها بالضرر الجسيم، وأنا أقول ده في حرية صحافة وإعلام. المهم ده نص في الدستور، والدستور صادر عن إرادة شعبية بنحترمه جميعا وبنرضخ له. قانون تنظيم الصحافة والإعلام والمجلس الأعلى لتنظيم الإعلام الصادر بالقانون 180 لسنة 2018 أكد ذلك في المادة 29 منه. أكد ذلك إزاي؟ جاب نص الدستور زي ما هو وحطه. يعني ما نجيش نقول إن هذا النص معيب في مجال حرية الصحافة. القانون ده وحده، عايز برضو ألفت النظر، هو الشريعة العامة واجبة التطبيق في هذا المجال. ده الشريعة العامة في مجال حرية الصحافة والنشر والإعلام، هو هذا القانون المنبثق تماما والمردد لنص الدستور. وبالتالي إذا انطوت جرائم النشر والعلانية على أحد هذه المحظورات وجب وبحق توقيع العقوبة عنها، كون هذا الفعل جريمة في حد ذاته ولا يمت لحرية الفكر والرأي بأي صلة. والقول بغير ذلك يعني التشكيك في الجهات القائمة على التحقيق، وهو أمر غير مقبول الحقيقة في دولة بحجم مصر بها قضاء عادل ونيابة عامة عادلة، وكلنا نشهد بذلك.